مع نبضة من نبضات القلب بعنوان: من هو الكيس؟ الكيس في عرف الناس من بنى البنيان وجمع الأموال واشترى الأطيان. هذا هو الكيس، من بنى البنيان وجمع الأموال واشترى الأطيان. ويشار إليه بالبنان، من إذا تكلم سمع الجميع كلامه، وإذا أمر أطاع الكل أمره، وإذا نادى أسرع الجميع ليلبي نداءه. هذا هو عند الناس وفي عرف الدنيا ومنهج الحياة الزائف والواقع المر. هذا هو الكيس. ولكن الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم قال: الكيس الحقيقي، الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. هذا هو الكيس، من حاسب نفسه قبل أن يحاسب، ووزن أعماله قبل أن توزن عليه. أي من حاسب نفسه قبل أن يحاسب، ووزن أعماله قبل أن توزن عليه. الكيس من أيقن أن الموت ينتظره، والقبر بيته، ومنكر ونكير جلساؤه، والسؤال عن ربه وعن دينه وعن نبيه هو امتحانه. الكيس من علم أن في القيامة حسابه، والجنة أو النار مسكنه ومصيره، وجوارحه هي شهوده، والحافظين كتابه، والدنيا قنطرته. علم الكيس أنه سيموت وحده، وسيحاسب وحده، ويقف بين يد الله وحده. علم أن الثواب إما الجنة، والعقاب إما النار. الكيس هو من علم علم اليقين أن ثروته هي أعماله، وعزوته هي صدقاته، ومنصبه هو خشيته وتقواه لله، لأنه سيترك كل شيء وسيسأل عن كل شيء. لا يأخذ معه إلا زاده، ولا يصاحبه إلا أعماله. هذه هي الحقيقة التي لا شك فيها. وإياك أن تكون غني الدنيا فقير الآخرة. إياك أن تكون غني الدنيا فقير الآخرة، عزيز الدنيا ذليل الآخرة، قوي الدنيا ضعيف الآخرة. إياك أن تكون سعيد الدنيا شقي الآخرة. هذا هو الكيس. واسمع قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. إياك أن تقول رب ارجعوني لعلي أعمل
صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. إياك أن تقول يا ليتني قدمت لحياتي، فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. إياك أن تقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدري ما حسابيه، يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه، هلك عني سلطانيه.